أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليوم أيضا سأتناول ذكر بعض السرايا، فالمواد التي عندي قد ورد فيها ذكر بعض السرايا التي وقعت قبل فتح مكة، فسأذكرها بإيجاز ثم أنتقل إلى موضوع آخر. وقد ورد ذكر سرية أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه إلى خضرة. وقعت هذه السرية في شعبان من السنة 8 للهجرة، وكان أمير هذه السرية أبو قتادة رضي الله عنه. كانت خضرة تعد من أراضي بني محارب، وتقع شمال شرق المدينة المنورة، كما كانت تعد جزءا من منطقة تهامة في نجد. كانت إحدى فروع بني غطفان تسكن هذه المنطقة، وكان بنو غطفان يميلون باستمرار إلى معاداة الإسلام، ولم يفوتوا فرصة لإلحاق الضرر بالمسلمين. كان بنو غطفان المقيمون في منطقة خضرة بنجد منشغلين في نشر الفتن والتحريض ضد دولة المدينة. قال عبد الله بن أبي حدرد الأسلمي: تزوجت ابنة سراق بن حارثة، وكان قد قتل ببدر، فلم أصب شيئا من الدنيا كان أحب إلي من مكانها. جعلت صداقها 200 درهم، فلم أجد شيئا أسوقه إليها، فقلت على الله ورسوله المعول. فجئت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فقال: كم سقت إليها؟ قلت 200 درهم. فقلت: يا رسول الله، أعني على صداقها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما وافقت عندنا شيئا أعينك به، ولكني قد أجمعت أن أبعث أبا قتادة في 14 رجلا في سرية، فهل لك أن تخرج فيها؟ فإني أرجو أن يغنمك الله مهر امرأتك. فقلت: نعم. فخرجنا، فكنا 16 رجلا بأبي قتادة وهو أميرنا، وبعثنا إلى غطفان نحو نجد، فقال: سيروا الليل واكملوا النهار، وشنوا الغارة، ولا تقتلوا النساء والصبيان. فخرجنا حتى جئنا ناحية غطفان، فهجمنا على حاضر منهم عظيم، وخطبنا أبو قتادة وأوصى بتقوى الله تعالى، وألف بين كل رجلين وقال: لا يفارق كل رجل زميله حتى يقتل أو يرجع إلي فيخبرني خبره، ولا يأتيني رجل فأسأل عن صاحبه فيقول: لا علم لي به، وإذا كبرت فكبروا،
وإذا حملت فاحملوا ولا تمنعوا في الطلب، أي إذا خاف العدو فاتركوه وشأنه. فأحطنا بالحاضر فجرد أبو قتادة سيفه وجردنا سيوفنا وكبرنا معه، فهاجمنا الحاضر، وإذا برجل طويل قد جرد سيفه سلطا وهو يمشي القهقرى ويقول: يا مسلم هلم إلى الجنة. وكنت وراءه. كان كافرا وقال ذلك استهزاء، وهو يقول: الجنة الجنة، يتهكم بنا. فعرفت أنه سيعيد الكرة، فخرجت في أثره، فيناديني صاحبي: لا تذهب، فقد نهانا أميرنا أن نمعن في الطلب. فأدركته فرميته على جريداء متنه، ثم قال: أدن يا مسلم إلى الجنة. فرميته حتى قتلته بنبلي. فأخذت سيفه، وجعل زميلي ينادي: أين ذهبت؟ إني والله إن ذهبت إلى أبي قتادة فسألني عنك أخبرته. فقلت: أسأل أميري عني؟ فقال: نعم، وقد تغيظ علي وعليك، وأخبرني أن المسلمين جمعوا الغنائم وقتلوا أشرافهم، فجئت أبا قتادة فلامني، فقلت: قتلت رجلا كان من أمره كذا وكذا، فأخبرته بقوله كله. ثم سقنا النعم وحملنا النساء، وجفون السيوف معلقة بالأقتاب، فأصبحت وبعيري مقطور بامرأة كأنها ظبي، فجعلت تكثر الالتفات خلفها وتبكي. قلت: إلى أي شيء تنظرين؟ قالت: أنظر والله إلى رجل لئن كان حيا ليستنقذنا منكم. فوقع في نفسي أنه الذي قتلته، فقلت: والله قتلته، وهذا سيفه معلق بالقتب إلى غمده. فقالت: هذا والله غمد سيفه، فأدخله فيه إن كنت صادقا. قال: فأدخلته فطبق، فبدأت تبكي. فقدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم بالنعم والشياه. وفي رواية: قضى الصحابة في هذه السرية 15 ليلة خارجا، وعادوا ب200 بعير و1000 عنزة، والعديد من الأسرى. تم تخصيص الخمس، وكان نصيب كل فرد 12 بعيرا، وعد بعير واحد يعادل 10 عنزات. وفي رواية أخرى: حصلوا في هذه السرية على 200 بعير و1000 عنزة، والعديد من الأسرى كغنائم. ثم هناك سرية أبي قتادة رضي الله عنه إلى وادي إضم. وقعت هذه السرية في رمضان 8 للهجرة، مطابق يناير 630 للميلاد. يقع وادي إضم على بعد 36 ميلا شرق المدينة المنورة في منطقة نجد. كانت قبيلة بني أشجع إحدى فروع غطفان تسكن هذه المنطقة. سبب هذه السرية هو أنه عندما عزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على الرحيل إلى مكة لفتحها، أرسل أبا قتادة رضي الله عنه إلى وادي إضم الواقع شرق المدينة المنورة، بينما تقع مكة ناحية الجنوب، وذلك ليعتقد الناس أن وجهة النبي صلى الله عليه وسلم ليست مكة بل إضم. وبحسب رواية كان قائد هذه السرية عبد الله بن أبي حدرد رضي الله عنه.
وكان مع أبي قتادة رضي الله عنه 8 من الصحابة بمن فيهم محلم بن جثامة الليثي. يقول أبو قتادة: فخرجنا حتى إذا كنا ببطن إضم مر بنا عامر بن الأضبط الأشجعي فسلم علينا بتحية الإسلام فأمسكنا عنه، فلما سلم عليهم بأسلوب إسلامي لم يتعرضوا له، وهذا هو تعليم الإسلام. وحمل عليه محلم بن جثامة فقتله لشيء كان بينه وبينه، وأخذ بعيره ومتاعه، ولم تتم مواجهة المسلمين بجماعة أخرى. ولما كان هو قد أرسل لصرف انتباه المشركين فعاد الصحابة من المكان نفسه، وفي هذه الأثناء علم الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قد خرج إلى المدينة، فتوجهوا إلى الناحية نفسها حتى لحقوا بالنبي صلى الله عليه وسلم في الطريق. فلما قدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرناه الخبر عن قتله. وقد جاء في كتب التاريخ أنه عندها نزلت الآية: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. أي لا تتعرضوا لمن ألقى إليكم السلام ولا تعتدوا عليه ولا تقتلوه ولا تعاقبوه. وقعت هذه الغزوة في السنة 8 للهجرة كما ذكر من قبل، لكن الآية المذكورة واردة في سورة النساء، وأما الرواية فقد وردت في سيرة ابن كثير. الإجماع بشكل عام هو أن سورة النساء نزلت بين السنة 3 و5 للهجرة. من الممكن أن النبي صلى الله عليه وسلم يكون قد عبر عن استيائه بقراءة هذه الآية عندما علم بهذه الحادثة. على أي حال، نهى المسلمين في ضوء هذه الآية عن إيذاء من ألقى عليهم السلام. في الخطبة القادمة سيبدأ الحديث عن فتح مكة بإذن الله. الآن سأذكر أحد كبار الجماعة والعالم البارز والمخلص للخلافة والخادم للدين الذي لا مثيل له، وقد توفي قبل بضعة أيام. كذلك سأذكر أحمديا مخلصا آخر كان سجينا وتوفي في السجن. الأدلة المتوفرة توحي بأنه نال مرتبة الشهادة. على أي حال، الذكر الأول هو للمرحوم السيد مير محمود أحمد ناصر، الذي كان ابن السيد مير محمد إسحاق رضي الله عنه، وقد توفي قبل بضعة أيام عن عمر يناهز 96 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم ابن أخت السيد نصرة جيهان بيغم وصهر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه والسيدة مريم صديقة. وكما ذكرت سابقا فهو ابن مير محمد إسحاق رضي الله عنه، واسم والدته كان صالح بيغم. كان حفيد مير ناصر نواب رضي الله عنه.
اسم والدته أيضا كان صالحة، وهي ابنة بير منظور محمد رضي الله عنه، الذي كان ابن الصوفي أحمد جان اللودهيانوي رضي الله عنه. حصل السيد محمود أحمد صاحب على تعليمه الأولي من قاديان، ثم حصل على شهادة البكالوريوس من جامعة البنجاب، وفي مارس 1944 نذر حياته يوم وفاة والده السيد مير محمد إسحاق رضي الله عنه. كتب إلي ابنه السيد محمد أحمد أن المرحوم كان يحسب يوم 17 مارس يوما مهما جدا، فسألته لماذا تعد هذا اليوم مهما، فأجاب أن والده توفي في ذلك اليوم، وأن المصلح الموعود رضي الله عنه قضى ذلك اليوم كاملا في منزلنا، وصلى الصلوات هناك أيضا، وألقى خطابا موجزا ذكر فيه خدمات مير محمد إسحاق الدينية وحماسه بشأن نذر الحياة، وكما ذكر مرتبته العلمية وغيرها. قال المرحوم مير محمود أحمد: بعد سماع ذلك وقفت في الحال وقلت للخليفة الثاني رضي الله عنه: يا سيدي، أنا أنظر حياتي. تأثر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بذلك كثيرا، وتملكته العاطفة الشديدة، وأثنى على خطوة هذه كثيرا. كان عمر المرحوم مير محمود أحمد 14 عاما عند نذر حياته، ثم أوفى بهذا الوعد بطريقة قل نظيرها. خدمته للجماعة كانت على النحو التالي: من عام 1954 إلى 57 كان قد عمل هنا في إنجلترا كداعية، وخلال هذه الفترة درس في كلية الدراسات الشرقية والإفريقية بجامعة لندن، بناء على توجيهات حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه. كان يدرس هنا مع حضرة الخليفة الرابع رحمه الله تعالى، وخلال مكوثه هنا أدى لفترة من الزمن واجبات السكرتير في مركز الجماعة بلندن. وفي عام 1957 إلى 59 عمل كمبشر احتياطي في وكالة الديوان، ثم في عام 1960 عين أستاذا في الجامعة الأحمدية، واستمر في أداء هذا الواجب حتى عام 78. ومن عام 78 إلى 82 عمل كمبشر في أمريكا، ومن عام 82 إلى 86 وفق للخدمة في إسبانيا، ومن عام 86 إلى 89 عمل كوكيل التصنيف، ومن عام 86 إلى 2010 خدم كعميد للجامعة الأحمدية في ربوة. خلال هذه الفترة من عام 1994 إلى يوليو 2001 كان يشغل منصب وكيل التعليم أيضا، كما كان مسؤولا عن خلية البحث وعن خلية حادثة الصلب أيضا. في عام 2005 عين رئيسا لمؤسسة النور لدى تأسيسها، وظل مكلفا بهذه الخدمة حتى آخر الحياة. عينه المصلح الموعود رضي الله عنه عضوا في مجلس الإفتاء في 3 يونيو 1962، وظل عضوا فيه حتى نوفمبر 1972. ثم في ديسمبر 1989 عينه الخليفة الرابع رحمه الله عضوا فيه مجددا، وظل يشغل هذا المنصب حتى آخر حياته. إضافة إلى ذلك وفق للخدمة في خدام الأحمدية بمناصب مختلفة كالمعتمد ونائب الرئيس. أما في المجال العلمي فقد قدم خدمات واسعة أيضا، ساهم بشكل كبير في إعداد ترجمة القرآن الكريم التي قام بها الخليفة الرابع رحمه الله، وأشاد الخليفة الرابع بهذه المساهمة، وأعرب عن شكره لمساعديه بذكر أسمائهم بمن فيهم من ربوة: الصوفي بشارة الرحمن، والمولوي أبو المنير نور الحق، والسيد عبد الحي، والمولوي دوس محمد، والسيد جميل الرحمن رفيق، وغيرهم. وذكر أن السيد مير محمود أحمد كان من بينهم، وقال إنهم بفضل الله ظلوا يساعدونني باستمرار، فأعرب عن شكره لهم.
بعد الانتهاء من الترجمة الكاملة للصحاح الستة إلى الأردية، كان يعمل على ترجمة مسند أحمد بن حنبل، كما كان يعمل على كتابة الشرح لصحيح مسلم، كما قام بترجمة كتاب الشمائل المحمدية للترمذي أيضا. لقد كتب عشرات المقالات العلمية حول الكتاب المقدس، وقد نشرت في صحف ومجلات مختلفة، وكتب تفسيرا لسفر التثنية ولثلاثة أناجيل، كما أجرى أبحاثا علمية راقية حول كفن المسيح ومرهم عيسى وهجرة المسيح عليه السلام. وإليكم ما قام به من تأليف كتب ومن المواد العلمية المطبوعة وغير المطبوعة. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم: كان خلقه القرآن في 3 أجزاء، أقوال مأثورة وعذبة لنبينا الحبيب صلى الله عليه وسلم، وهناك كتيب صغير بعنوان 365 يوما، وألفه لاختيار الدروس اليومية بعد الصلاة، وهناك كتاب آخر بعنوان من فلسطين إلى كشمير، وجمع مواد حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بناء على كتابات حضرة المسيح الموعود عليه السلام، وهي غير منشورة بعد. كما اختار مواضيع تربوية من صحيح البخاري وجمعها، ورد على تساؤلات أثارها مرة البابا السابق. إضافة إلى ذلك، حظي بشرف حمل الحجر الذي دعا عليه حضرة الخليفة الثالث رحمه الله في مناسبة وضع حجر الأساس لمسجد البشارة في إسبانيا. كما وفق هو وزوجته للخدمة لدى افتتاح مسجد البشارة أيضا، وقد أشار إليه الخليفة الرابع رحمه الله. وفي عام 1955 خلال افتتاح الجلسة السنوية، أعلن حضرة الخليفة الثاني رضي الله عنه عن 8 عقود للنكاح، من بينها إعلان نكاح السيد مير محمود أحمد على السيدة أمة المتين ابنة الخليفة الثاني رضي الله عنه. وقال حضرته في خطبة النكاح بأنه يتم إعلان عن عقود النكاح عادة في 29 من ديسمبر من أيام الجلسة، لكن تغير يوم إعلانها لبعض الاستثناءات، منها إعلان نكاح ابنة أمة المتين مع السيد مير محمود أحمد ابن السيد مير محمد إسحاق، ثم ذكر تفاصيل أخرى، ومن بينها ذكر أن مير محمود أحمد يدرس حاليا البكالوريوس في لندن، وسيعود في مايو من العام التالي إن شاء الله. وقال حضرته بأنني تركت أبنائي الثلاثة هناك، ثم ذكر أسماء أبنائه الثلاثة بما في ذلك مير محمود أحمد، وقال عنه بأنه صهري، والسيد مير داود أحمد الذي هو صهري أيضا، وطاهر أحمد ابن أم طاهر المتوفاة أي حضرة الخليفة الرابع. ثم قال بأنني تركتهم في لندن ليتلقوا التعليم هناك، وبالتالي يخدم الجماعة في المستقبل. وقال بأنني أوصيكم باكتساب المهارة في اللغة الإنجليزية. ثم قال: إذا أتقنوا التعليم الإنجليزي إلى جانب تعليمهم العربي الممتاز لحيازتهم شهادة المولوي الفاضل، فسيمكنهم من ترجمة القرآن الكريم وكتب حضرة المسيح الموعود إلى الإنجليزية، مما سيساعد في نشر الجماعة. وأضاف أن مجلة Review of Religion تحتاج إلى محرر متميز، ولهذا الغرض تركت أبنائي هناك. وعلى الرغم من صعوبة تحمل نفقات دراسة 3 أبناء صهران وابن واحد في ظل مرضي وضعفي، أرى أن مشكلة الجماعة أكبر من مشكلتي الشخصية. كان حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه دائما يفكر في التضحية بكل شيء من أجل الجماعة، بما في ذلك ماله ووقته وأبناءه.
وفي عام 1982 أعلن حضرة الخليفة الثالث رحمه الله عن نكاح ابنه الأكبر، وذكر السيد مير محمود أحمد ضمن ذكر أبناء حضرة مير محمد إسحاق، وقال إن الله تعالى استجاب لدعوات حضرة مير محمد إسحاق، وبفضل حبه لله وفق أبناءه الثلاثة لوقف حياتهم، وأشار إلى أن طباع أولاده الثلاثة تختلف عن بعضها كما هو حال كل إنسان، فإنه يختلف عن غيره، لكنني فكرت ومن ثم لاحظت الشيء المشترك بينهم هو الرضا والسعادة بما أعطى الله، وليس هو الرضا فقط بل السعادة بالرضا. قال حضرته: كان السيد مير داود أحمد له طابعه الخاص، لكنه كان يتحلى بهذه الصفة المذكورة، وأن مير مسعود أحمد الذي يعمل منذ فترة طويلة في مجال التبليغ في الدنمارك يتسم أيضا بطابعه الخاص، لكنه يتحلى بهذه الصفة المذكورة، وأن أخاهم الأصغر مير محمود أحمد الذي سأعلن عن نكاح ابنه فهو واقف الحياة وذو طابع خاص، إلا أن الصفة المشتركة بينهم جميعا هي العيش بالرضا والسعادة والاكتفاء بما تمنحه الجماعة دون أي مطالبة وسؤال. وأضاف حضرته قائلا: إن هذا من إرث والدهم الذي انتقل منه إلى الأجيال التالية. قال حضرته: لقد تفضل الله تعالى كثيرا على أبناء خالي مير محمد إسحاق رضي الله عنه، ولهذا السبب أصبحوا كلهم نموذجا للجماعة، وظهرت وجوههم الباسمة والمشرقة في كل الأحوال، وهم يعيشون حياتهم كعباد شاكرين لله ومنشدين ترانيم حمد الله تعالى. ثم دعا حضرته لأن تكون الأجيال القادمة لهم أيضا محافظة على هذه الصفات ومحققة لهذه القيم. كان لدى المرحوم شغف بالشعر والأدب، وكان يحفظ كثيرا من أبيات المسيح الموعود عليه السلام ومن كلام سيدنا محمود، كما كان يقرض هو أيضا بعض القصائد. وفي إحدى المرات قدم نصيحة وخطة عمل للشباب الراغبين في الانضمام إلى الجامعة الأحمدية من أجل الدراسة فيها، وبالتالي ليكونوا دعاة ومبلغين، وهي خطة ممتازة يجب أن يحتفظ بها كل داعية، بل وكل من يرغب في الالتحاق بالجامعة أو التحق بها بالفعل عليه أن يضعها نصب عينيه. والنقاط التي كتبها هي: أولا، أن يستيقظ يوميا الساعة 3 صباحا ويتوضأ ويؤدوا صلاة التهجد في وقتها حسب توقيت باكستان، أن يؤدوا الصلوات الخمس يوميا في المسجد مع الجماعة، ونصح الشباب الساكنين في ربوة إضافة إلى ذلك أن يؤدوا صلاة واحدة على الأقل في المسجد المبارك. رابعا، أن يدعو يوميا من أجل كسب رضا الله ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبة المسيح الموعود عليه السلام ومحبة الخلافة. خامسا، أن يجعل التسبيح والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والاستغفار شعارا يوميا. سادسا، أن يكتبوا رسالة الدعاء إلى خليفة الوقت بمشاعر المحبة والاحترام. سابعا، أن يؤدوا واجباتهم ومسؤولياتهم الحالية بأحسن أسلوب وأفضل طريقة. ثامنا، أن يقوموا بخدمة الوالدين أو الدعاء لهم إذا كانوا يسكنون بعيدا عنهم. تاسعا، أن يسعوا لتعلم ترجمة القرآن الكريم الحرفية والسلسة. عاشرا، أن يطالعوا كتب الخزائن الروحانية 3 مرات على الأقل. 11، أن يطالعوا جريدة الفضل وصحيفة عامة أخرى يوميا. 12، أن يقوموا بعمل واحد على الأقل يوميا لخدمة الخلق. يكتب عنه ابنه السيد غلام أحمد فرخ فيقول: أقدم بعض النقاط عن محبة والدي لله تعالى التي كانت تتجلى في صلواته وذكره لله. لقد شاهدت أنا أيضا صلواته في المسجد، حيث كان يصلي في زاوية بخشوع وخضوع عجيبين. أما صلواته في منزله فلا نعرف حالتها، لكن حالته كانت تصبح عجيبة أثناء الصلاة في الخارج أيضا. كان يتمتع بعلاقة طبيعية وغير متكلفة مع الله.
ولم يكن يظهرها أمام الناس، لكنها أحيانا كانت تظهر دون قصد منه فيلاحظها الناس. على سبيل المثال كتب ابنه: لما أنظر في دفتر والدي أرى كلمة الله مكتوبة يوميا، وعندما دققت في الأمر اكتشفت أنه عندما كان يملأ قلمه بالحبر كان أول كلمة يكتبها هي الله. وهكذا كانت هناك بعض أوراق مذكراته وبعض السطور منها تحتوي على كلمة الله فقط. كتب في غرفته في السنوات الأخيرة عبارة يا إلهي تيامو، فسألته عن معناها فقال إنها كلمة إيطالية تعني يا إلهي إني أحبك، وكتبها مخاطبا لله تعالى. له قصيدة في حمد الله تعالى منها هذا البيت: ليتني أحظى دائما برؤيتك وكلامك يا إلهي. في أيام مرضه خضع لعملية استئصال الزائدة الدودية وتلقى صوتا السلام عليكم، فتعافى. كانت عبادته وصلواته مرتبطة بفلسفة العلاقة مع الله، ولا يمكن الفصل بين الاثنين. في عدة مرات شرح طريقته في الدعاء أثناء صلاة التهجد قائلا إنه يبدأ بحمد الله ثم يدعو لتعزيز العلاقة معه تعالى. ذات يوم قال لي إنني يوميا أردد في صلاة التهجد أبياتا من قصيدة عمي أي حضرة الدكتور سيد مير محمد إسماعيل رضي الله عنه، التي نظمها بعنوان أنت، والبيت الأول لها تعريبه: أنت علاج آلام القلب، وأنت حبيبي، نحن غايتك وأنت غايتنا. يقول ابنه: لقد علمنا طريقة الدعاء في التهجد، وهو بإيجاز أنه كان يحمد الله ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أولا، ثم يدعو للمسيح الموعود وآله وخلفائه وآلهم، ثم للمصلح الموعود وآله بشكل منفصل، ثم يدعو لجده حضرة سيد مير ناصر نواب ويتدرج نزولا. وفي الدعاء لأولاده كان يبدأ بابنته أولا ثم لأبنائه. كان يعتبر الدعاء الوسيلة الأساسية لأداء حقوق العباد. ومع أن حبه للخلافة كان واضحا، إلا أنه كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من غيره حتى كان يعشقه. كان يسعى جاهدا لاتباع السنة النبوية، وكان ذلك يظهر في أصغر الأمور. فقد حدث مرة أو مرتين أنه كان جالسا على كرسي غير مريح، بينما كنت أنا جالسا على كرسي مريح، فقمت وأخليته له الكرسي، لكنه رفض الجلوس عليه قائلا: لقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن إقامة شخص من مكانه والجلوس فيه، ومع أنك ابني لكنني لن أجلس على كرسيك، لأن استيلاء المرء على مكان جلوس غيره مخالف لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك كان يحرص على المبادرة بالسلام عند المرور في الطريق ذهابا وإيابا. وفي يوم الجمعة كان ينصرف إلى الدعاء بعد صلاة الجمعة وصلاة العصر، وكان يكره أن يأتي أحد لمقابلته خلال هذا الوقت، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه وقت استجابة الدعاء، وكنا نحن الأولاد أيضا نجتنب الذهاب إليه في هذا الوقت. كان يوصي بشدة بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بكثرة في يوم ميلاده ووفاته صلى الله عليه وسلم، وكذلك في يوم ميلاد المسيح الموعود عليه السلام ووفاته. وكان شخصيا يردد كثيرا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، في هذه الأيام المذكورة طوال حياته. ذهبت مرة إلى قاديان فكتب لي دعاء وطلب مني أن أقرأه أولا مرة واحدة في كل غرفة من غرف دار المسيح نيابة عنه، أي عن السيد مير، وأن أدعو أيضا عند ضريح المسيح الموعود عليه السلام. في عام 1960 رفعت ضده قضية تحت المادة 298 سي بتهمة الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم خلال إبدائه الرأي في مجلس الشورى، فقال له القاضي: إنك أهنت في خطابك النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة. فرد على ذلك بشدة أمام القاضي، وأخبرني أن هذا الأمر كان يؤلمه كثيرا.
قال القاضي إن مير محمود أحمد استخدم أثناء النقاش كلمات مسيئة إلى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم والصحابة، فرد مير محمود أحمد قائلا: هذه تهمة ضدي وهي كذب محض، كذب كذب. أنا أحترم النبي الكريم صلى الله عليه وسلم والصحابة من قلبي، وأؤمن إيمانا راسخا برسالته. أنا سيد ومن آله صلى الله عليه وسلم، وألعن الكاذبين. وقد أدلى بهذه الإفادة أمام القاضي بشجاعة كبيرة. وفي أيام مرضه الأخير كان يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في أدعيته بكثرة، وكان يكرر كثيرا: أنا عبد محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. كان تعبيره عن محبته للمسيح الموعود عليه السلام أيضا مثالا في حد ذاته. يقول ابنه: أتذكر أنه في عام 1989 أجرت صحيفة الفضل اليومية في ربوة مقابلات مع كبار الجماعة بمناسبة احتفالات المئوية للجماعة، فاكتفى المرحوم بمقابلته بقول: إن أعظم معجزة للمسيح الموعود عليه السلام هي أنه أعاد ربط الإنسان بالإله الحي فقط. فقد استخدم الكلمات من هذا القبيل. وفي أيام المرض كان أحيانا لا يستطيع الذهاب إلى قاديان رغم التحضيرات، فكانت البرامج تلغى، لكن في النهاية كانت محبته لقاديان ورغبته في زيارة ضريح المسيح الموعود عليه السلام تدفعه إلى الذهاب، فينطلق متحملا المشقة. فيما يتعلق بالمطالعة، كتب ابنه أن قراءة القرآن الكريم والبخاري والخزائن الروحانية كانت جزءا من برنامجه اليومي، وكان يحث الآخرين على ذلك أيضا. كان يشجع على المطالعة من يأتون لزيارته أيضا. وفي عام 1990 رفع ضده قضية، وقضى ليلة في زنزانة تشانيوت. عندما ذهبت لزيارته طلب مني أن أحضر له دلوا وكوبا وكتاب البراهين الأحمدية. كان ميا خورشيد أحمد معي، فقال: كيف ستقرأ كتابا بهذه الصعوبة في زنزانة ضيقة وفي حرارة شديدة؟ فأجاب: لا بأس، هو لا يصعب علي، فقد قرأته 5 مرات من قبل. على أي حال، قضى يوما بمعاناة كبيرة في مكان صغير في أيام الحر، لأن طبيعته كانت حساسة، لذا كان هذا ضيقا جدا بالنسبة له، لكنه كان مهتما بقراءة كتب المسيح الموعود عليه السلام حتى في تلك الحالة. كان متمكنا من العلوم الدينية بما في ذلك دراسة اليهودية والمسيحية بالإضافة إلى الإسلام. كان لديه مهارة خاصة في مقارنة الأديان. كان منزعجا من الفقه التقليدي، وكان دائما ينصح بالحصول على التوجيه من القرآن الكريم وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم والأحاديث الصحيحة وكلام المسيح الموعود عليه السلام وخلفائه. كان يقرأ بكثرة في العلوم المادية، خاصة العلوم العلمية والتاريخ. كما كان يقرأ الكتب بكثرة للتسلية حول تسلق الجبال أيضا. كان قد قرأ شعر الشعراء الذين كتبوا بالإنجليزية والأردية أيضا، وكان قد حفظ قصائد العديد من الشعراء. كان يستمع أيضا لقصائد الشعراء على جهاز الآيباد الخاص به. كان لديه موهبة لتعلم اللغات، فبالإضافة إلى الأردية والعربية والإنجليزية أتقن الإسبانية والإيطالية والعبرية. كان يشاهد البرامج الإيطالية بانتظام على التلفزيون والآيباد، وسبب ذلك أن المصلح الموعود رضي الله عنه طلب منه في وقت ما تعلم اللغة الإيطالية، وأعرب عن نيته لإرساله إلى إيطاليا. فكان يقول: لقد طلب مني حضرته تعلم اللغة الإيطالية، ثم لم ينسخ هذا الأمر، وهو لا يزال ساريا بالنسبة لي، فأنا أتعلمها وسأواصل. كان يضحي بماله بحماس خاص، وكذلك دفع فورا حصة الممتلكات من أي ميراث جاءه. يقول السيد مبشر إياز عميد الجامعة الأحمدية حاليا: عاش السيد مير حياة بريئة وطاهرة للغاية،
كان مثالا عاليا للقناعة والتوكل مع كونه نفيس الطبع، كما كان متواضعا ومنكسرا. كان بحرا من العلم والمعرفة وعالما كبيرا. هذه الأمور كلها صحيحة. كان مفسرا ومحدثا أيضا. إنه أول عالم في تاريخ الجماعة الأحمدية وفقه الله تعالى لترجمة القرآن الكريم والصحاح الستة كاملة إلى اللغة الأردية. كانت حياة السيد مير عبارة عن العمل والعمل والعمل فقط. لم تكن كلمة عطلة واردة في قاموس السيد مير، فكان بلا شك قد علمنا إدراك الخلافة، وعلمنا طاعة الخلافة والمحبة لها، وأظهر لنا بعمله احترام الخلافة. كان مريضا وكان يذهب إلى الجامعة على دراجته في الموعد. كانت الجامعة تبدأ في 27 دقيقة، وكان يصل في 27 دقيقة. سقط من الدراجة مرتين أو 3 مرات، وكانت صحته سيئة. فقلت له: انتظر حتى 10 واذهب إلى الجامعة في 10. واعتبر هذا أمرا، وبعد ذلك كان يذهب إلى المكتب في 10 تماما. بل كتب الأستاذ مبشر: في أحد الأيام رأيت السيد مير يتمشى في الرواق قبل 10، فانتظرته قليلا ثم ذهبت إليه وسألته: لماذا تتمشى خارجا؟ لماذا لا تدخل المكتب؟ فقال: لم تدق الساعة 10 بعد، وقد أمرني الخليفة بحضور المكتب في 10، لذلك سأدخل المكتب في 10 تماما. كانت طاعته مثالية، وكان قدوة للناس، للمسؤولين والمرؤوسين على حد سواء. يقول السيد تنوير ناصر وهو مرب في قاديان: ذكرى واحدة أحتفظ بها دائما عنه في قلبي، هي أنني كنت جالسا ذات يوم في المسجد المبارك في قاديان، وكان السيد مير يتمشى في الصف الأول من المسجد. استمتعت كثيرا برؤية مشيته ودعائه، وبعد فترة تشجعت وتقدمت إليه وسألته: لماذا تتمشى في الصف الأول من المسجد؟ فأخبرني أنه رأى سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه يتمشى في هذا المكان، وهو يتمشى على نفس الخطوات والآثار. كانت محبته لحضرة المصلح الموعود عجيبة. يقول السيد فيروز عالم: من حسن حظي أن السيد مير جاء كعميد للجامعة يوم كنت في السنة 2 أو 3 من دراستي في الجامعة، فقد ربانا من خلال شخصيته المثالية وكونه عالما عاملا أكثر بكثير من تدريسه. كنت أستمع إلى دروسه قدر الإمكان وأحاول العمل بها، فقد درسنا مقارنة الأديان، وكان غالبا ما يملي علينا الأدلة التي قدمها المسيح الموعود عليه السلام في كتاباته ويشرحها لنا. أتذكر أنه كان يدرسنا مرة من معجزات سيدنا عيسى عليه السلام، وفجأة سأل بأسلوب استفهامي: هل تظهر المعجزات اليوم أيضا؟ ثم روى تجربته قائلا: في إحدى المرات خلال أيام الجلسة أثناء قيامه بواجبه كان هناك طعام قليل جدا، وفجأة وصل عدد كبير من الضيوف، فبدأ بتوزيع الطعام البسيط الذي كان متوفرا، فبارك الله تعالى فيه، وأكل الجميع ولم يشعر بأي نقص. يقول حفيده عزيز حاشر أحمد وهو داعية: كان يحب الله تعالى كثيرا، فقد ترك تأثيرا عجيبا لحب الله في قلب كل شخص كبارا وصغارا. كان يداوم على التهجد والصلوات. الآن بعد أن أصبح داعية ينبغي أن يحاول السير على خطى جده. كان يحب القرآن الكريم بحيث لم أرى مثاله قط. كان يقرأ القرآن بعد الفجر طويلا أحيانا. لقد تسنت لي فرصة السكن في منزله لفترة في الطفولة، فكان بعد أدائه التهجد يوقظني لصلاة الفجر، ثم يقرأ القرآن الكريم طويلا، وكان يقرأ بتدبر وحب كبيرين، وكان لذلك تأثير كبير علي.
عندما دخلت في الجامعة الأحمدية بكندا كان يسألني عندما أزوره: هل يدرس ترجمة القرآن الكريم بشكل منفصل أم مع التفسير؟ فقلت له منفصلا. كان سعيدا بذلك قائلا: هكذا ينبغي أن يكون، إذ يتعلم الناس التفسير أحيانا ولا يعرفون الترجمة. ذكر محبته للمسيح الموعود عليه السلام قائلا إنه كان مولعا بالخزائن الروحانية، فقد قال لي مرات عديدة: لقد قرأت كتب حضرته عليه السلام عدة مرات، وفي كل مرة اطلعت على مواضيع جديدة. كان يقول لي: اقرأ الخزائن الروحانية، بهذا ستتمكن من فهم كل من القرآن الكريم والحديث والسيرة. هذا الأمر قد قاله المرحوم لي أنا أيضا مرة. قال لي: لقد قرأت جميع كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام 3 مرات، وبعضها قرأتها أكثر من 3 مرات أيضا. ومع ذلك كان متواضعا جدا ولم يتباهى بعلمه قط. ويتابع السيد حاشر ويقول: ذات مرة كان حضرته يستمع لخطبة جمعة الخليفة على القناة، فانقطعت الكهرباء، والكهرباء تنقطع في ربوة وفي باكستان كثيرا، فانقطع البث على القناة، وكنت عندها صغير السن، فهممت بالوقوف للخروج، فقال لي: ابق جالسا، فإنك لا تعرف متى ستعود الكهرباء ويبدأ بث خطبة الخليفة ثانية، فتفوتك كلمات من الخطبة. فكان المرحوم لا يطيق حتى ذلك، وقال لي: ابق جالسا واشتغل بالدعاء، ولم يسمح لي بالخروج، وقال في هذا أيضا بركة. يقول حفيد المرحوم بشأن خطاب لي في إحدى المناسبات: لم يستطع جدي سماع هذا الخطاب بالبث الحي لأنه لم يخبر بموعده، وعندما فتح التلفاز كان الخطاب قد انتهى، فأمر أحد الشباب بأن يحاول تشغيل الخطاب على آيباد، فحاول ونجح، ولكن الخطاب كان بلغة أخرى غير الأردية، ومع ذلك ظل المرحوم يستمع له. وعندما حضرت ضبطت له الأمر لكي يتمكن من سماع الخطاب بالأردية، فسر كثيرا وشكرني جدا قائلا: لقد ساعدتني مساعدة كبيرة ومننت علي منة عظيمة. فكان المرحوم يعرب عن شكره للصغار أيضا. وقال السيد عامر سفير محرر مجلة ريفيو اوف ريليجن: لقد رأيت فيه نموذجا غير عادي لطاعة الخليفة. عندما بدأت العمل في هذه المجلة جئت إلى الخليفة وقلت له، بل الحق أنني أنا قلت للسيد عامر: عليك أن تكتب للعلماء أن يكتبوا المقالات لمجلة ريفيو. وأخبرته بأسماء بعض العلماء بمن فيهم المرحوم مير محمود أحمد أيضا. على أي حال، يقول السيد عامر: كان المرحوم في باكستان، فأردت أن أتصل به وسألت أهله ما إذا كان نائما الآن، لأن الوقت كان حوالي 10 أو 11 ليلا، فقالوا نعم هو مستيقظ. عند اتصالي بالهاتف رفعت حرمه المحترم الهاتف، فقلت لها إني أريد الحديث مع حضرة مير، فردت إنه نائم الآن. وفي هذه الأثناء استيقظ حضرة مير المحترم بصوت جرس الهاتف أو بسماع حديثنا، فكلمني بنفسه، فقلت له: إن حضرة الخليفة قد قال أن تكتب المقال بعنوان كذا من أجل مجلة ريفيو. فقال لي: إني لا أدري الآن شيئا، وسوف أخبرك في الصباح. وفي الغد كتب المرحوم مقالا يسع 15 صفحة وأرسل لي أنا، فبعثت بمقاله إلى السيد عامر سفير وقلت: هذا مقال قد أرسله السيد مير، وقد كتب لي: تلقيت البارحة مكالمة هاتفية من شاب قال إن حضرة الخليفة قد أمركم أن تكتبوا مقالا بهذا العنوان، وها قد كتبته، وهذا أول قسط منه في 15 صفحة، وسوف أواصل إرسال مقالات أخرى أيضا. لهذه الدرجة كان المرحوم مطيعا للخلافة، وقد سبق أن أخبرتكم كيف أنه لم يدخل مكتبه، بل ظل ينتظر حتى تدق الساعة 10 فيدخل. ويتابع السيد عامر سفير ويقول: كنا نقيم معرضا عن كفن المسيح في أيام الجلسة السنوية هنا، وكان المرحوم يحضره كل سنة، وكان الكلام كله بشأن هذا الموضوع يدور حول تعاليم المسيح الموعود عليه السلام وأقواله. وكان يقول إن دعاتنا عندما يكتبون مقالا علميا يتركون ذكر الأصل، ألا وهو تعاليم الجماعة، ويهتمون بإيراد مقتبسات من علماء أهل الدنيا. أما المرحوم فكان أسلوبه استيعاب كتابات وموقف سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، وكان يذكرها أولا،
ثم بعد ذلك يتوجه إلى ما كتبه الآخرون الذين ليسوا من جماعتنا أو العلماء العلمانيون، وليس العكس. وكان حضرة أمير المرحوم يقدم وبكل ثقة عقيدة سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أمام كبار خبراء كفن المسيح، ويبين لهم واقعة نجاة عيسى عليه السلام من الموت على الصليب. كان فريق مجلة ريفيو اوف ريليجن يعد بحثا عن كفن المسيح من شتى الزوايا والنواحي، ساعيا دعم موقف الجماعة بشأن موت المسيح عليه السلام بتقديم جوانب مختلفة بشأن الكفن على ضوء العلوم والتاريخ والفكر. ولكن استراتيجية حضرة أمير المرحوم كانت على عكس ذلك، حيث كان يقول إن سيدنا المسيح الموعود عليه السلام قد أسس موقفه على مرهم عيسى، لذا يجب علينا أيضا أن نبني بحثا على ما ركز عليه حضرته عليه السلام. أما الأمور الأخرى فيجب أن تقدم كأمور إضافية داعمة لموقفنا. كان يقدم هذا الموقف مرة بعد أخرى قائلا إن مرهم عيسى هو المفتاح لفهم واقعة الصليب. لقد نجحت جهود فريق مجلة ريفيو اوف ريليجن في ترك التأثير الخلقي للجماعة على الآخرين، إلا أنها لم تترك عليهم تأثيرا حاسما من الناحية العملية، بينما ظهر تأثير توجه حضرة أمير المرحوم على هؤلاء قويا في نهاية المطاف. فقد اعترف المصور الشهير والخبير المعروف بشأن كفن المسيح عندها السيد بيري شراد قائلا: إذا أثبتتم موقفكم بشأن مرهم عيسى فلا يسعني إلا القول إن عيسى قد نجا من الموت على الصليب فعلا. لقد كتب لي الإخوة واقعات كثيرة عن المرحوم بمن فيهم أولاده والواقفون لحياتهم والدعاة وغيرهم، ولكن بيانها كلها صعب الآن. هناك أمر قد ذكره كل الدعاة أو معظمهم، ألا وهو: كان المرحوم يقول لنا دائما: خذوا كلمة واحدة واعملوا بها، وهي كلمة القبر. فالقاف للقرآن، والباء للبخاري أي صحيح البخاري، والراء للخزائن الروحانية. فلو أتقنتم علومها، أي لو سعيتم لتحصيل ما فيها من علوم وللعمل بها وللترقي في الروحانية، فزتم بمرامكم. إن لفظ القبر في حد ذاته يذكر الإنسان بالله تعالى. إذا ذكر الإنسان الله سعى جاهدا للسير في دروب التقوى. على كل حال، كان المرحوم سلطانا نصيرا للخلافة فدائيا لها، عاملا لكل لفظ يقوله الخليفة، ووفيا. قلما نجد سلطانا نصيرا وعالما عاملا مثله. أنا على الأقل لا أجد فدائيا مثله حاليا. أدعو الله الذي لا تنفد خزائنه أن يخلق أمثاله في الآخرين، ويرزق الخلافة الأحمدية أوفياء مخلصين ومتقين ومساعدين مثله على الدوام، ويورث أولاده أيضا دعواته، ويجعلهم عاملين بنصائحه ووصاياه. والذكر الثاني الذي أريد تناوله هو لذلك الأحمدي الذي توفي مؤخرا وهو في حالة الأسر في سبيل الله تعالى، واسمه الدكتور طاهر محمود ابن غلام رسول من كراتشي. إن لله وإنا إليه راجعون. كان عمره عند الوفاة 57 عاما.
تقول التقارير المفصلة الواردة عنه بأن الشرطة قامت باعتقال المرحوم طاهر محمود رئيس الجماعة بمنطقة ميلير كالوني مع أحمديين آخرين السيد إعجاز حسين والسيد إياس حسين بتهمة بناء المسجد الأحمدي على شاكلة مساجد المسلمين وبتهمة أداء صلاة الجمعة فيه. كانت الجماعة قد قدمت من أجله الكفالة ما قبل الاعتقال، ولكن السلطة ألغت الكفالة واعتقلته، وعندما أخذ إلى المحكمة من أجل الكفالة شن عليه الغوغاء من أعداء الجماعة بمن فيهم المحامون المعارضون، وأوسعوه ضربا ولكما أمام المحكمة، وهددوه بتهديدات خطيرة، حتى إن شرطيا قال للغوغاء اقتلوه بالرصاص. كما قاموا بتعذيبه في محطة الشرطة أيضا، وحاولوا إكراهه على أن يتفوه بالكلام المسيء إلى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وخلفائه، ولكنه ظل ثابتا على موقفه واستقام. ثم بعد ذلك صدر الحكم عليه ونقل إلى السجن، حيث مكث فيه شهرين، وتوفي قبل بضعة أيام. كانت صحته قد تدهورت في السجن نتيجة التهاب الكلى، ونقل على إثرها إلى المشفى، ولكنه توفي بعد بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت أيديه مكبلة بالحديد أيضا حين توفي في المشفى. قد تكون وفاته نتيجة للتعذيب، إذا كانت به كدمات داخلية ربما هي التي أدت إلى موته. لقد كابد المرحوم مشقة السجن، وتعرض لضرب الغوغاء أمام المحكمة ولتعذيب الشرطة، وكل هذه شواهد تدل على أنه قد نال درجة الشهيد، فهو في عداد الشهداء. كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية بالجماعة، وقد وفقه الله لخدمة الدين بعدة مناصب، منها رئيس الجماعة، سكرتير الدعوة إلى الله، ومناصب شتى في التنظيمات الفرعية في الجماعة. كانت الأحمدية قد دخلت في عائلته بواسطة عمه حكيم أحمد دين، الذي دخل في الأحمدية بعد أن بايع في عهد الخليفة الثاني رضي الله عنه بواسطة حضرة المولوي إمام الدين، أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، عام 1920، وبعدها بايع والده أيضا. كان المرحوم يستر على الغرباء ويعينهم دائما. قام بتزويج كثير من بنات العائلات الفقيرة. في السجن أيضا كان يعين المساجين الآخرين معه. عندما كان يسأله الزوار في السجن: هل أنت تعاني شيئا هنا؟ كان يقول: أي عناء وأذى، فإني مسجون في سبيل الدين، وأجد هنا فرصة سانحة لتبليغ الدعوة للمساجين الآخرين. فكان في السجن أيضا يقوم بالدعوة غير خائف ولا وجل. في 17 من يناير 1988 أيضا سجل ضد المرحوم طاهر محمود في محطة الشرطة في منطقة ميلير كولوني بكراتشي قضية قال فيها المدعي إن هذا قد جعل أخي يبايع وينضم إلى الأحمدية، وكان المرحوم عندها أيضا اعتقل وسجن، وهذا يعني أنه نال شرف الأسر في سبيل الله مرتين. كما تعرض للمعارضة الشديدة، وقد هجم عليه الناس 3 مرات، ولكنه كان قد سلم أمره لله تماما، فرأى في المنام أن أحد هؤلاء الهاجمين له قد بطش الله به، وبعدها قتل ذلك المعارض في شجار مع أحد، وكان هناك مع هذا المعتدي 2 آخران، وبعد مقتله جاءا إلى بيت المرحوم وطلبا منه العفو، فعفى عنهما فورا ولم يرفع ضدهما أي قضية. تقول أرملة المرحوم: كانت معاشرته مثالية، كان وقفا لخدمة الجماعة، كان يرجع إلى البيت متأخرا بالليل، ولكنني لم أشتكي منه قط ولم أمنعه قط، لأن قلبي كان مطمئنا بأن الله تعالى ينجز أمورنا من الغيب بسبب خدمته للجماعة. أحد أولاد المرحوم داعية قد نذر حياته لخدمة الجماعة.
وقد كتب لي في الثمانينات في القرن الماضي أيضا: نال أبي شرف كونه أسيرا في سبيل الله تعالى. صبت عليه الشرطة أيضا عندها أذى شديدا، وكان البعض يقولون له: عليك أخذ الحيطة والحذر. فكان يرد عليهم وهو متأثر جدا: لقد تعرضت لتعذيب الشرطة فلم يبق عندي أي خوف، ولذلك أقوم بالدعوة إلى الله بشجاعة. لقد ترك المرحوم وراءه أرملته السيدة مبشرة وابنة وثلاثة أبناء، أحدهم السيد منيب محمود داعية الجماعة، وهو يعمل في باكستان. غفر الله للمرحوم ورفع درجاته ووفق أولاده للسير على خطواته. سوف أصلي الجنازة بعد صلاة الجمعة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.